السلام عليكم تلميذات وتلاميذ السنة الثانية بكالوريا، مرحبا بكم في هذا الفيديو ان شاء الله. دونك غنحاولوا نشرحوا الدرس الاول من جزء نيوكليير، دونك اللي هو لا ديكروسونس راديو اكتيف. داكوغ، دونك اذا غنبداو لا بارتي جديده ديال لا نيوكليير. دونك هاد لا بارتي ما عندها حتى شي علاقه بلا بارتي اللي قبل اللي هي لي زوند. دونك غتلاحظوا ان شاء الله بلي هاد لابارتي راه ما صعيباش، غير خصها شويه ديال التركيز. داكوغ، دونك هاد لابارتي ديال النيوكليير تتكون بجوج دروس. دونك الدرس الاول هو لا ديكروسونس راديو اكتيف، والدرس الثاني هو لو نويو اي لا ماس. داكوغ، دونك على بركة الله. دونك في الدرس ان شاء الله دونك غنشوفوا اول حاجه la composition du noyau d'un atome. D'accord. Donc غير باش ناخدو فكره على هاد الدرس ولا هاد النيوكليير. شنو هو النيوكليير؟ دونك النيوكليير هي واحد لا بارتي في لا فيزيك، داكوغ، ولا واحد العلم من لا فيزيك دونك اللي تيهتم بدراسه النواه، النجاز ديك النووي، داكوغ، ولا النيوكليير. دونك هو واحد العلم تيهتم بدراسه لو نوايو، يعني النواه فقط. داكوغ، دونك حنا ما سوقناش شي حاجه اخرى، كنهتموا غير بالنواه في هاد لا بارتي. داكوغ، دونك اول حاجه لا كومبوزيسيون دو نويو دان اتوم، بمعنى مناش تتكون ليا لو نويو. داكوغ، دونك ديجا كنعرفوا واحد الحاجه كو دونك ملي خدينا لو موديل دو لاتوم دونك اللي ديجا قرينا في لو ترون كومون، وقلنا بلي النواه دونك لو نويو مناش تتكون دونك لو نويو ولا l'atome en général ولا l'atome. Donc l'atome constitué par quoi? Constitué par un noyau. Donc عندي واحد لو noyau، d'accord، اللي كلها تنقولوا لا شارج ديالها سي بلس، d'accord، وعندي دي électrons، d'accord. voilà. دونك هادي سي لو موديل دان نويو. دونك بيان سور ما عنديش هاد لو موديل، عندي بزاف ديال لو موديل، d'accord. دونك هادي سي لو نويو، متفقين؟ دونك سي لو نويو اللي قلنا تنقولو شارجي بلس. وانا بيان سور عندي دي électrons، فوالا. دونك عندي دي électrons، مي قلنا حنا في هاد لابارتي دونك ما سوقيش انا في ديك لي électrons، مي غنهتم فقط بدراسة النواة. دونك شنو ما مناش تتكون ليا هاد النواة، داكوغ. دونك كيما تنعرفو بلي لو نويو كونستيتيي بار جوج ديال الحوايج. دونك جوج د الحوايج اللي ساكنين في داك النواة شنو هما؟ دونك لو نويو constitué par des protons et des neutrons. دونك بروتونات ونوترونات. دونك النواة تتكون من جوج ديال الحوايج، دي بروتون اي دي نوترون. دونك بالنسبه لي بروتون كيما كنا كنقولوا لا شارج ديالهم سي بلس. لي نوترون ne possèdent pas de charge، يعني ما عندهمش لا شارج، صافي. دونك النواة كتكون دي بروتون اي constituée par دي نوترون، داكوغ. فوالا، عقل على هادي مزيان. دونك لي بروتون دونك كنرمز ليهم بزد، و لي بروتون كنرمز ليهم بان، متفقين؟ قالك لو نويو دو لاتوم اي 100,000 fois plus petite que l'atome. يعني قالك هاد النواة إلا قارناها بالمساحة ديال الاتوم راه صغيرة بزاف. يعني هنا الأغلبية ديال المساحة ديال ديك لاتوم تنقولو تتكون من فراغ، متفقين؟ دو بلوس il rassure pratiquement toute la masse de l'atome. بمعنى قالك يعني الأغلبية ديال لا ماس ديال ديك الذرة كتكون متركزة في النواة. دونك النواة كتكون عندها واحد الكتلة اللي هي كبيرة بزاف بارابور على ماس ديال لي زيليكترون. فوالا. دونك لو نويو اي كونستيتيو دو بارتيكول ابولي نيكليون. دونك هاد لي بروتون وهاد لي نوترون كيتسماو لي نيوكليون، ولا بالعربية كنسميهم النويات. دونك شنو هما لي نيوكليون؟ الا سمعتي لو نيوكليون سافي راه تيقصد لك لي بروتون و لي نوترون، متفقين؟ فوالا. قالك لو نويو ريبريزونتي بار اكس ا زد. دونك هاد النواة هادي كنرمز ليها بهذا الرمز هذا، دونك اكس ا زد. اي نواة كنرمز لها باكس ا زد.
Donc شنو هو Z؟ donc Z déjà قلنا c'est donc Z c'est le nombre de protons. A شنو هو A؟ c'est le nombre de nucléons. متفقين؟ donc A c'est le nombre de nucléons. Z c'est le nombre de protons. donc هاد Z soit تنسميو le nombre de protons عنده واحد التسمية أخرى c'est le nombre de charges. صافي. A c'est le nombre de nucléons يعني عدد النويات ولا كنسميه le nombre de masse. متفقين؟ donc شنو هي A؟ c'est le nombre de nucléons يعني le nombre de protons زائد le nombre de neutrons. و Z هو le nombre de protons. donc بمعنى شنو هي العلاقة ما بين هاد A و Z؟ donc A هو مجموع البروتونات زائد النيوترونات و Z هو مجموع البروتونات. donc إلا بغينا نكتبو غنكتب A هو لو نيوكليون كتساوي donc N بلس Z. صافي. donc مجموع النوويات هو عدد البروتونات زائد عدد النيوترونات. يعني باغفوا إلا بغيت نحسب لو نومبر دو نوترون donc أنا واخا ما عنديش N donc نقدر نحسبو d'après la relation. donc N c'est A moins Z. Voilà. D'accord. Donc, ce qui concerne la composition. Donc, le noyau constitué par des protons, des neutrons. On a le symbole là. Donc, le symbole, on va le par la suite. Donc, on va pas mettre X, mais à la حسب العنصر الكيميائي اللي غنخدم به. Ça fait. Donc, nous avons quelques définitions. Donc, les nucléides. Je nomme les nucléides. Donc, les nucléides sont l'ensemble d'atomes de noyaux identiques. Donc, si l'ensemble de noyaux ayant le même Z de protons et le même nombre de neutrons. يعني شنو هما les nucléides؟ donc هما واحد هما دي نوايو يعني مجموعة من النويات ولا واحد النوية نفس النوية ديال واحد العنصر كيميائي مناش تتكون عندها نفس Z قد Z قد N يعني قد عدد البروتونات قد عدد النيوترونات. صافي. دونك كنسميها نيوكلييد والرمز ديالها بيان سور هو اللي شفنا قبيله سي اكس ا زد. متفقين؟ دونك لا ماس ديال النوايو. دونك الا بغينا نحسبو دابا لا ماس ديال لو نوايو. دونك لا ماس دو نوايو الا بغينا نحسبوها دونك كيس كون فا فير دونك مناش تتكون ليا النواة. دونك سيبوزو بلي ام هي لا ماس ديال لو نوايو الكتله ديال النواة. دونك دابا النواة مناش تتكون لي كتكون بدي بروتون تتكون دي نيوترون. صافي. دونك شنو هي العمليه الحسابيه اللي غندير؟ دونك انا باش نزيد نبسط لكم مثلا عندي واحد الصاك ديال الخضره. دونك هاد الصاك ديال الخضره شنو فيه؟ مثلا فيه بطاطا فيه مطيشه فيه فلفله باغ اكزومبل. دونك الا بغيت نحسب الكتله ديال داك الصاك كامل شنو خصني ندير؟ خصني نجمع الكتله ديال البطاطا اللي عندي لداخل زائد الكتله ديال المطيشه وزائد الكتله ديال الفلفله. الا كانوا عندي 2 كيلو ديال البطاطا وكيلو ديال المطيشه وكيلو ديال الفلفله دونك الماس توتال ديال الصاك من برا كامل كتكون هي 4 كيلو. متفقين؟ دونك انا دو لا ميم شوز. دونك النواه تتكون دي بروتون تتكون دي نوترون. دونك الا بغيت الكتله ديال النواه خصني نجمع الكتله ديال البروتونات ونزيد عليها الكتله ديال النويات ديال لي نوترون. صافي. دونك زد شنو هو؟ زد هو العدد ديال البروتونات. صافي. دونك شنو العمليه اللي غندير؟ دونك زد فوا لا ماس ديال لو بروتون. دونك لا ماس ديال لو بروتون دونك داك البروتون عنده واحد الكتله والزد هو العدد ديالهم. الا كانوا 4 دونك خصني نضربو 4 في داك الكتله بلس ان فوا لا ماس ديال لي نوترون. دونك الا كانوا عندي 5 ديال لي نوترون 5 ديال لي بروتون يعني الكتله الكليه ديال النواه هي 5 في لا ماس ديال لو بروتون بلس 5 في لا ماس ديال لو نوترون. داكوغ. دونك باغفوا هاد ان هادي كنديرها هي على تشكل ا موان زد. دونك بيسكو ان ايكال ا موان زد دونك نقدر نكتبها على هاد الفورم هذا. دونك سي زد فوا ام ديال لو بروتون بلس ا موان زد فوا ام ديال لو نوترون. دونك هادي هي الكتله ديال النواه. دونك حنا فهمناها منين جات هاد لا ريلاسيون. قالك on utilise en unité adaptée à la physique nucléaire l'unité de masse atomique. دونك حنا فهاد الفيزيك نوكليير ما غنبقاوش نخدمو بالكيلو ولا ديك لي غروندور لي كبار.
دونك لا ممكن نهضر على نوترون ولا بروتون، داك لا ماس ديالو راه صغيره بزاف، فهمتي؟ الا حطيتها في الكيلو راه ما غيافيشي لي ديك الكيلو والو. دونك هنا خصني نستعمل واحد الوحدات وحدين اخرين. دونك شنو هما الوحدات اللي غنستعمل؟ دونك غنستعملو لونيتي اتوميك. دونك غنستعملو لونيتي اتوميك. دونك لونيتي اتوميك كنرمز لها ب اي. دونك شنو هي اي؟ دونك واحد اي كيساوي 1.66 في 10 أس ناقص 27 كيلوغرام. صافي. دونك l'unité de masse atomique U est 1/10 de masse de carbone. دونك انا ديما ندير بها. دونك خصني نعقل بلي واحد يونيتي اتوميك هي 1.66 في 10 أس ناقص 27 كيلوغرام. متفقين؟ دونك هذه هي الوحده اللي غادي نخدمو بها باش نحسبو لا ماس. متفقين؟ قالك لا masse du noyau est voisin du I en unité atomique. Donc les nucléons ont environ donc 1850 fois plus lourd qu'un électron. La masse du noyau est voisin de celle d'atome. Donc دابا علاش قلنا بلي النوايو راه ثقيله بزاف؟ لحقاش الا قارنا لا ماس ديال سميتو ان نيكليون، يعني مثلا شدينا لا ماس ديال البروتون قارناها بلا ماس ديال الالكترون، دونك كنلقاو بلي داك البروتون راه كبير ب 1850 فوا مقارنة مع داك الالكترون. داكوغ؟ دونك داكشي لا ماس كاملة، تنقولو لا ماس كاملة راه متركزة في النواة. صافي؟ تخي بيان. دونك نشوفو دابا واحد لا ديفينيسيون اللي تا هو سي تري امبورطون، سي لي زوزوتوب، لي زيزوتوب ولا لي زيزوتوبي. Donc c'est quoi un isotope? Donc sont des noyaux possèdent le même symbole chimique, le même nombre de protons, mais de nombre de neutrons différents. Donc بمعنى هنا دونك بمعنى شنو هاد ليزوتوب؟ هو واحد سوسون دي نوايو، يعني مجموعة من النواة ديال نفس العنصر الكيميائي. يعني الا كنت كربون ما تقوليش كربون ولا الاكسجين ولا شي حاجه، مثلا خدينا الاكسجين، دونك هذاك الاكسجين راه فيه بزاف ديال النواة. كل نواه شنو تيكون فيها لو ميم نومبر دو بروتون، يعني نفس عدد البروتونات، مي فاش تيختلفوا في لي نومبر دو نوترون. داكوغ؟ مثلا الا خدينا واحد ليكزومبل، دونك انا غناخد واحد ليكزومبل. دونك ليكزومبل اللي عطاونا هنا هو الاكسجين 16/8، وعندي الاكسجين 17/8، وعندي الاكسجين 18/8. داكوغ؟ دونك هادو سوسون دي نيوكليون ديال هاد الاكسجين. دونك الا خدينا الاكسجين الاول ولا لو نوايو الاول، دونك شحال عندي ديال لي بروتون؟ عندي 8، عندي 8 ديال لي بروتون. دونك عندي زد ايكال 8، و لو نومبر دو نوترون عندي هي 16 موان 8 اللي هي 8. داكوغ؟ مي هنا دونك زد ديما عندي 8، مي لو نوترون، دونك نوترون هو 17 ناقص 8، دونك 17 ناقص 8 هي 9. دونك تا هنا سي دو لا ميم شوز. دونك زد ايكال 8، مي ان سي 18 موان 8 سي 10. دونك شنو كنلاحظوا هنا؟ كنلاحظوا بلي هاد النواة هادو دونك عندهم نفس زد، يعني نفس عدد البروتونات، مي تيختلفوا في عدد البروتونات. دونك لو نومبر دو بروتون سي ديفيرون. دونك انا عندي 8 9 10. دونك هادو بثلاثه كيتسموا ليزوتوب ديال الاكسجين. دونك هادو بثلاثه بهم تيتسموا ليزوتوب ديال الاكسجين. دونك هنا كل ايزوتوب راه عنده واحد النسبه ديالو باش كيتواجد في لا ناتور، دونك اللي كنسميها لابوندونس. يعني هاد الاكسجين 16/8 النسبه ديالو هي 99.76%، يعني النسبه ديالو راه كبيره بزاف. مي هذا سي 0.04%، وهذا راه سي 0.2%. يعني هادي كنسميها لابوندونس. شنو هي لابوندونس؟ عقلها مزيان، هي النسبه باش تيتواجد دون لا ناتور. فوالا. دونك دابا ندوزو نتعرفو على لي نوايو راديو اكتيف و نوايو انستابل. داكوغ؟ دونك سي كوا ان نوايو راديو اكتيف؟ دونك ولا كنقولو نواة غير مستقرة. دونك شنو هي واحد لو نوايو كي راديو اكتيف او ابلي نوايو بير؟ Donc c'est un noyau instable qui se désintègre spontanément en donnant un noyau fixe plus stable appelé noyau fixe avec l'émission d'une ou plusieurs particules. Donc s'il y a de la noyau radioactif,
ولا واحد النواة غير مستقرة، دونك هي واحد النواة اللي غاديزانتيغرا. يعني باش نقول لك ديزانتيغرا يعني لو نومبر دو بروتون ولا لو نومبر دو نوترون اللي عندها غتحاول تخلص من واحد منهم على حساب. نشرح لك مزيان. المهم نعطي واحد ليكزومبل، بحال لي مثلا عندي واحد الكاميو ولا واحد الباطو. مثلا خدينا واحد الباطو، دونك الا خدينا واحد الباطو دونك هاد الباطو هاز مثلا البضائع ولا شي حاجه. داكوغ دونك هاد الباطو الا كان هاز واحد الحموله كثر من داكشي اللي خص يهز، يعني الا بقى غادي هكا راه غيغرق. دونك شنو غيحاول يدير؟ غيحاول ينقص من ديك الحموله ديالو. دونك ينقص من ديك الحموله يعني داك البضائع غيلوحهم في البحر اكسيتيرا. دونك هنا هذا كيتسمى الي انستابل، غير مستقر، يعني ما راهش في الحاله العاديه ديالو. داكوغ دونك شنو خصو يدير؟ خصو ينقص من هذيك السور شارج ولا ديك الحموله اللي عنده زايده. دونك هنا سي لا ميم شوز تقريبا نفس الشيء تيوقع في النواة. دونك هنا النواة elle est constituée par des protons et par des neutrons. داكوغ دونك فوقاش تنقول بلي واحد لو نويو il est instable. دونك ملي كتكون عندها واحد لو نومبر دو بروتون ولا واحد لو نومبر دو نوترون زايد. داكوغ دونك شنو خصها دير هاد لو نويو انستابل؟ دونك كنسمي هادي لو نويو انستابل، غير مستقره، ما مرتاحاش. دونك خصها تحول لواحد لو نويو كي ستابل، يعني ترجع للحاله المستقره ديالها. داكوغ دونك خصها ترجع نويو ستابل، تكون مرتاحه مع راسها مستقره. دونك شنو خصها دير؟ خصها سوا تخلص من واحد لو نومبر دو بروتون ولا تخلص من واحد لو نومبر دو نوترون ولا تخلص منهم جوج، ماشي كاملين، غير هذاك اللي عندها زايد. داكوغ دونك خصها تخلص منهم عاد باش تولي نويو ستابل. داكوغ دونك هاد العمليه هادي كيفاش كتخلص هي اللي غنعرفوها باغ لا سويت، يعني كيفاش كتوقع ديك العمليه. دونك باش ندوزو من نويو انستابل لنويو ستابل. دونك هاد نويو انستابل كنسميها نويو بير، نواة الاب ولا الام ولا بحال. دونك هادي كتسمى نويو فيس ولا الابن. دونك هذه هي النواة المتولده. داكوغ دونك قلت لكم دابا كيفاش كتوقع ديك العمليه. شوف قالك افيك ايميسيون دين او بليزيور بارتيكول. دونك هاد العمليه دي كتتم عن طريق ليميسيون دين بارتيكول. دونك هي اللي غنعرفوها باغ لا سويت. دونك كيفاش غتخلص ديك الحموله ديالها؟ عن طريق ليميسيون دين او بليزيور بارتيكول. دونك دابا عرفنا شنو هي نويو انستابل وعرفنا شنو هي نويو انستابل. دونك نويو انستابل ما راهش ليطا العاديه ديالها، ماشي مستقره. دونك نويو ستابل سي نويو كي عندها داك لو نومبر دو بروتون لو نومبر دو نوترون على قدها، متفقين؟ دونك حنا في لا فيزيك نوكليير غنهتمو فقط بلي نويو كيو انستابل، مي لي ستابل ما عندنا ما نديرو بهم، بلا مرتاحين مع راسهم مخصهم والو، صافي. Voilà. Donc d'abord, la stabilité et instabilité des noyaux. Le diagramme RZ, c'est le diagramme de Segre. Donc Segre, ouais, c'est un physicien. شنو دار لنا هاد Segre؟ جا وبدا تيدرس لي نوايو، كيشد نوايو هادي مثلا ديال الاكسجين، هادي ديال الكربون، هادي ديال شي حاجه اخرى، وكيشوفها يعني دابخي ليكسبيريونس كيشوف ديك النوايو واش هي سي نوايو ستابل او بيان سي نوايو انستابل. وجا دار لنا واحد لو دياغرام، يعني واحد التمثيل بحال هكا مثل فيه داك لي نوايو. داكوغ دونك ملي كنقول كنمثل نوايو يعني لو نومبر دو نوترون بدلاله لو نومبر دي بروتون، متفقين؟ فوالا. دونك هنا عندي واحد لاكس. دونك هاد لاكس دايز من لوريجين. دونك الا كان دايز من لوريجين راه دايز من اصل المعلم. دونك شنو هي ليكواسيون ديالو؟ دونك الا كانت عندي هنا ايكغيك وهنا اكس، دونك هذا المعادله ديالو سي ايكغيك ايكال اكس. دونك هنا ما عنديش ايكغيك مي عندي ان. دونك هذا المعادله ديالو كتكون ان ايكال زد. داكوغ دونك شنو جا هاد سي سوغري وقال لي يا ودي بلي هنا دونك زد، قال لك ودي بلي لي نوايو اللي صغار من 20 sont situés
في هاد لاكس هذا. دونك لي نوايو ستابل تيكونوا هنايا على هاد لاكس، يعني عندهم قد ان قد زد، راه قلتها لكم قبيله، يعني ما عندهمش شي حاجه زايده، قد لو نومبر دو بروتون قد لي نومبر دو نوترون. دونك اي فوا كندوزو 20 هذاك لو فالي دو ستابيليتي تيديبلاصا فيغ لوهو، دونك كيبقى غادي بحال هكا. دونك لي نوايو ستاب كيوليو عليا هنايا، داكوغ تقريبا. المهم تيبعد شويه مع هاد لاكس ان ايكال زد. فوالا مزيان. D'accord? Donc, certains noyaux grandent indéfiniment la même composition. Ce sont des noyaux stables. Donc, il y a des noyaux stables. Donc, N, Z. Pour Z inférieur à 20, donc les noyaux stables sont situés au voisinage de la droite N égale à Z. Ils comportent à peu près autant de 1. Donc, pour Z supérieur à 20, le nombre de neutrons augmente plus vite que le nombre de protons. Les points se répartissent au-dessus du noyau de droite N égale Z. متفقين؟ دونك هادو سو سون دي نوايو ستابل. دابا لي نوايو انستابل فين عندي؟ دونك لي نوايو انستابل تيكونوا في هاد لابارتي، ماشي غير في هاد لابارتي، المهم تيكونوا هنا. دونك هنا عندي هاد لي نومبر تيكونوا عندي تقريبا هنا. دونك هادو سو سون دي نوايو انستابل. دونك دابا الى لاحظنا هاد لي نوايو هادو ولا الى خدينا واحد النواة من هنا ونقارن ان ديالها ونقارنها بالزاد ديالها، دونك شكون اللي عندها كبر، واش ان ولا زاد؟ دونك راه باين غير من الشكل بلي هاد لي نوايو اللي عندي هنا راه عندهم لو نومبر دو نوترون، دونك ان كبر من زاد. دونك لو نومبر دو نوترون الي سوبيريور او نومبر دو بروتون، بمعنى شنو اللي عندهم زايد؟ شنو هي ديك الحموله اللي زايده؟ راه عندهم زايد لي نوترون. داكوغ. دونك باش يرجعوا ستابل يرجعوا لعند خوتهم لهنا يرجعوا ستابل، دونك شنو خصهم يديروا؟ خصهم يتخلصوا من دي نوترون، ديك النوترونات اللي زايدين عندهم، وداك الواحد ولا ما شحال من نوترون خصو يتخلص منه. دونك هنا عن طريق ماذا؟ عن طريق ليميسيون دين بارتيكول بيتا موان، ولا كنسميهم هاد لي نوايو هادو ايميتور بيتا موان. دونك كتخلص من ديك لو بروتون عن طريق ليميسيون ديال واحد البيتا موان. دونك لي بيتا موان غنشوفوها من بعد شنو هي البيتا موان. داكوغ. مي عنديش غير هاد لي نوايو كيو انستابل، مي عندي حتى واحد لي نوايو سون سيتويي هنا. دونك سون سيتويي مثلا هنايا تيكون عندي. داكوغ. دونك الا لاحظنا هاد لي نوايو هادو الا خدينا واحد النواة من هنا، داكوغ، دونك كنشوف نقارن لو نومبر دو نوترون ديالها مع لو نومبر دو بروتون. دونك شنو كنلقى بلي هاد لي نوايو اللي عندي هنا راه عندهم زاد الي سوبيريور ا ان. دونك شنو عندهم ليكسي في لو نومبر دو بروتون، يعني عدد البروتونات هما اللي عندهم زايدين. داكوغ. دونك شنو خصهم يديروا؟ دونك باش يرجعوا ستابل، يعني يرجعوا لهنايا لا ستابيليتي ديالهم، خصهم يتخلصوا من واحد لو بروتون. دونك تيتخلصوا من ان بروتون عن طريق ماذا؟ عن طريق ليميسيون دين بارتيكول ولا دون بيتا موان. دونك بارتيكول بيتا موان. داكوغ. عقل على دي مزيان. دونك اللي عندهم لي بروتونات زايدين تيوقع لهم ليميسيون ديال بيتا موان، اللي عندهم بيتا بلس باردون بيتا بلس، واللي عندهم لي نيوترون زايدين تيتخلصوا عن طريق تيتخلصوا من داك النيوترون عن طريق ليميسيون دين بارتيكول بيتا موان. بقات ليا وحده هما هادوك لي نوايو اللي سون سيتويي هنايا. دونك هادوك لي نوايو اللي كاينين هنايا. دونك الا لاحظنا هاد لو نوايو هادو شنو عندهم لو نومبر دو نوترون كبير بزاف، وعندهم لو نومبر دو نوترون حتى هو كبير بزاف. دونك هنا تقريبا كيكون عندهم كبر من 200. داكوغ. بالنسبه لهاد لي نوايو هادو راه عندهم لو نومبر دو بروتون كبير ولو نومبر دو نوترون حتى هو كبير. دونك شنو خصهم يديروا؟ خصهم يتخلصوا من لو نومبر دو نوترون وحتى ديك لو نومبر دو نوترون، يعني بجوج بهم عندهم زايدين. دونك هادو كيتسماو ايميتور الفا. ايميتور الفا. داكوغ.
دونك هادشي فيما يخص لو دياغرام دي سوغري. دونك شنو قالك لو نوايو بير بوسيد ترو دو نوترون بارابور نوم دو بروتون. المهم فهمنا دابا شنو شويه. دونك عقل مزيان هي على هادي باسكو نحتاجوها باغ لا سويت. دونك لي نوايو اللي عندهم لو نومبر دو نوترون كبير تيوقع لهم ليميسيون بيتا موان. لو نومبر لي نوايو اللي عندهم لو نومبر دو بروتون كبير تيتخلصوا من داك لو بروتون عن طريق ليميسيون دو بيتا بلس. دونك سكي كونسيرن لي نوايو اللي عندهم بزاف ديال لي بروتون بزاف ديال لي نيوترون كتوقع لهم ليميسيون الفا. صافي. دونك دابا نشوفو التعريف ديال لا راديو اكتيفيتي. دونك شنو هي لا راديو اكتيفيتي؟ قال سي اون ترانسفورماسيون ناتوريل. دونك ناتوريل يعني طبيعيه، سبونتاني تلقائيه، et imprévisible d'un noyau X à Z instable en un noyau Y à prime Z prime plus stable avec l'émission de plusieurs particules. Donc chez la radioactivité, il y a la transformation. Donc la transformation chimique, donc c'est transformation nucléaire. Donc شنو تيوقع ليا كتكون عندي واحد لو نوايو X à Z instable غير مستقرة كتحول ليا لواحد لو نوايو Y à prime Z prime plus stable. D'accord? Donc هاد la transformation c'est une transformation spontanée. سبونتاني بمعنى تلقائيه غا من راسها. دوك لا نوايو غا من راسها جالسه مع راسها حتى واحد النهار بان ليها دير لا ترانسفورماسيون. دونك سي اون ترانسفورماسيون الياتوار. دونك شنو بمعنى الياتوار؟ عشوائيه، يعني شديت واحد لونسومبل ديال واحد لو نوايو، راه كل نوايو غتوقع عليها ديك لا ديزانتيغراسيون ولا ديك لا ترانسفورماسيون. دونك هذه كتسمى ديزانتيغراسيون تفتت. صافي. غتوقع عليها ديك لا ديزانتيغراسيون فواحد لانستون ما معروفاش، ما نقدرش نعرفها. قالك امبوسيبل دون بريفوار لانستون. سي اون ترانسفورماسيون سبونتاني سون انترفونسيون اكستيريور، يعني ما تيدخلش بنادم في هاد لا ترانسفورماسيون. راه النواة كتكون جالسه مريحه مع راسها، واحد النهار واحد الوقيته معينه اللي ما عارفهاش انا غتوقع عليها ديك لا ديزانتيغراسيون. داكوغ. فوالا. قالك انديبوندون دي بارامتر دو بريسيون اي دو لو تمبيراتور، يعني ما كتعلق لا بريسيون ولا بتمبيراتور. نشد داك الدواوات نسخنها ولا ما نسخنهاش ولا نزيد ليها في البريسيون، دونك هادشي راه ما تيأثرش. دونك ما عنده حتى شي تأثير. صافي. دونك سي اون ترانسفورماسيون الياتوار 100%، حتى واحد ما تيدخل في داك لو نوايو. صافي. فوالا. دونك هاد العمليه كتسمى لا راديو اكتيفيتي. دونك عقل مزيان على الديفينيسيون. دونك هنا قالك افيك ليميسيون دو بليزيور بارتيكول. دونك كيفاش كتوقع هاد لا ديزانتيغراسيون؟ عن طريق ليميسيون دون او بليزيور بارتيكول اللي هما سوا الفا سوا recevant d'un rayonnement gamma. فوالا. دونك هنا خصنا واحد لابارتي اللي هي تري امبورطون، سي لا لي لوا دو كونسيرفاسيون او بيان لي لوا دو سودي. دونك شنو تيقول لي هاد لوا دو سودي؟ مثلا عندي واحد لا ترانسفورماسيون، واحد لا ترانسفورماسيون اللي غنطلق من واحد لو نوايو اكس، مثلا واحد لو نوايو اكس ان. دونك هاد النوايو اكس ان عندها واحد لو نومبر دو بروتون زد ان، واحد لو نومبر دو نيوكليون ان ان. صافي. هاد النواة هادي غاديزانتيغرا وشنو غتعطيني؟ غتعطيني واحد النواة اكس دو ا دو زد دو بلس اكس 3 ا 3 زد 3. دونك هذا سي لو نوايو بير، هذا هو الاب، هذه سي نوايو فيس. سماو النواة الابن ماشي البنت، الابن. داكوغ. هنا عندي واحد لا بارتيكول داكشي اللي كنت كنقول لكم قبيله. دونك باش تحول نوايو بير نوايو فيس خص ليميسيون ديال بارتيكول. دونك البارتيكول سمينا انا اكس 3. متفقين؟ دونك شنو تيقول لي هاد سوديس؟ دونك سوديس سي ان فيزيسيان. متفقين؟ دونك هاد سوديس شنو تيقول لي؟ كيقول لي ودي في هاد لا ترانسفورماسيون عندي جوج ديال الحوايج اللي تيتكونسيرفاو، يعني انحفاظ ديال جوج الحوايج. شنو هما هاد جوج الحوايج؟ لا كونسيرفاسيون دو نومبر دو شارج. دونك كنسميه كونسيرفاسيون دو زد. دونك لو نومبر دو بروتون راه تيتكونسيرفا، بمعنى لو نومبر دو بروتون اللي عندي في هاد الجهه راه هو اللي عندي في هاد الجهه. بمعنى شحال عندي لو نومبر دو بروتون في هاد الجهه؟ راه زد واحد، وهنا عندي زد 2 بلس زد 3.
Donc بالنسبة la deuxième conservation c'est la conservation de nombre du nucléon. Donc A حتى هو تينحافظ. Donc A هنا c'est A1 وهنا c'est A2 plus A3. D'accord. دونك عقل على هادي مزيان باسكو شي مرات ما كنكونش عارف شحال عندي ديال A2 وشحال عندي ديال Z2. دونك en utilisant bien sûr la loi de conservation راه كنقد نحدد le nombre de protons ou le nombre de masse ديال le noyau fils. دونك نعقل على هاد لي غولاسيون مزيان ونعقل على هاد لي لوا دو كونسيرفاسيون. متفقين؟ فوالا. دونك دابا كنت كنقول قبيله ليميسيون ديال الفا ديال بيتا موان ديال بيتا بلس. دونك دابا غنعرفوا شنو هما هاد لي راديو اكتيفيتي الفا، شنو هما هاد لي راديو اكتيفيتي بيتا موان، شنو هما هاد لي راديو اكتيفيتي بيتا بلس، وشنو هي هاد غاما. صافي. فوالا. دونك بداو باول وحده سي لا راديو اكتيفيتي بيتا باردون الفا. دونك شنو هي هاد الفا؟ قلت la radioactivité alpha c'est une transformation naturelle spontanée d'un noyau X à Z instable ou un noyau Y à prime Z prime plus stable avec l'émission d'un noyau de hélium. Donc alpha في الأصل شنو هي هاد الفا؟ الفا la radioactivité alpha ما هي في الأصل إلا نواة. دونك الفا ما هي في الأصل إلا النواة ديال الهيليوم 4 جوج. دونك الهيليوم 4 جوج. دونك الهيليوم عنده جوج ديال لي بروتون و4 ديال لي نيوكليون. داكوغ. دونك الا بغينا نمثلو هاد لا ترانسفورماسيون هادي غناخدو واحد لو نوايو اكس ا زد. صافي. دونك هاد لو نوايو تحولات ليا لواحد نوايو ايكغيك ا بريم زد بريم بلس ليميسيون ديال واحد النواة ديال الهيليوم اس 4 جوج. دونك دابا نرجع على لوا د كونسيرفاسيون اللي بغيت نحدد ا بريم و زد بريم. دونك شنو غنكتب هنا؟ دونك ا كتساوي ا بريم بلس 4 و زد بريم سي زد زد باردون زد. هنا غنكتب زد سي زد بريم بلس 2. دونك بمعنى الا بغيت ا بريم دونك شنو هي ا بريم سي ا موان 4 و زد بريم سي زد موان 2. داكوغ. فوالا. دونك هنا دونك ها هي لا ترانسفورماسيون كتبينها هنايا. دونك اكس ا زد مشينا لواحد لو نوايو فيس اللي هي ايكغيك ا موان 4 زد موان 2 بلس لو نوايو دو هيليوم. متفقين؟ دونك فوالا. دونك هنا عطا واحد ليكزومبل ديال لو غاديون. دونك الغاديون 226 88. واش نوقع عليه؟ دوزنا لواحد نوايو فيس اللي عندها 86 بروتون وعندها 222 بروتون بلس ليميسيون بيان سور دو بارتيكول ديال الهيليوم. دونك قالك لا راديو اكتيفيتي الفا كونسير لي نوايو لورد. داكشي اللي قلنا قبيله في لو دياغرام سوغري. دونك لي راديو اكتيفيتي الفا راه كتعلق بديك لي نوايو لورد. شنو هما لي نوايو لورد؟ ثقالين. بمعنى تنقولك ثقالين راه عندهم بزاف ديال لو نوترون بزاف ديال لي بروتون هما اللي كاينين هنا اللي شفنا قبيله. صافي. اكوز دان اكسي دو نيكليون يعني داك الحموله اللي زايده راه ما عندوش غير بروتون ولا غير نوترون زايد راه بجوج بيهم زايدين. متفقين؟ دونك هنا الى لاحظنا دونك هنا شحال مشاو ليا ديال لو بروتون شحال مشاو ليا ديال لو نوترون شحال هما شحال العدد ديال البروتونات اللي نقصنا منهم وشحال العدد ديال النوترونات اللي تخلصنا منهم. دونك هنا الا بغيت دونك هنا زد بريم سي زد موان 2 بمعنى شحال ديال لي بروتون نقصوا ليا جوج ديال لي بروتون. دونك جوج ديال لي بروتون اللي نقصوا ليا. دونك الا بغينا نحسبوا ان بريم لو نومبر دو نوترون ديال لي نوايو فيس. دونك ان بريم سي ا بريم موان زد بريم. دونك ا بريم سي ا موان 4 موان دونك كتعطيني هادي سي ان موان 2 بمعنى تخلصنا من جوج ديال لي بروتون وجوج ديال لي نوترون. ليكزومبل ديال الباطون اللي حنا في البحر جوج ديال لي بروتون وجوج ديال لي نوترون. صافي. دونك هذا نقدر ندير واحد التمثيل هنا واحد لو دياغرام. دونك هاد لو دياغرام ريبريزونت ان اون فونكسيون دو زد. دونك دزنا واحد لو نوايو اكس اللي عندها ان بروتون زد بروتون لواحد نوايو ايكغيك اللي عندها ان موان 2 وعندها زد موان 2. داكوغ. دونك هذا هو التمثيل ديال هاد الفا. دونك عقل على هادي مزيان بارفوا يقدر يطلبوا لك. دونك لا ريبريزونطاسيون ديال لا راديو اكتيفيتي الفا. فوالا. دونك ندوزو البيتا موان. دونك لا راديو اكتيفيتي بيتا موان سي اون ترانسفورماسيون ناتورال اي سبونتاني دان نوايو اكس ا زد انستable ou un noyau y a prime z prime plus stable avec l'émission d'un électron
E 0 moins 1. Donc واحد القضيه اللي ما قلتها لكمش قبيله. دونك هاد لو نويو فيس قالك سي نويو بلو ستابل، يعني راه ماشي ستابل 100%، تقدر تكون ستابل، تقدر تكون هي حتى هي مازال ما ولات ستابل، يعني حتى هي مازال خصها ديزانتيغرا. صافي. دونك هاد الحاجه اللي بغيتكم تشدوها. دونك لا راديو اكتيفيتي بيتا موان سي ترانسفورماسيون ناتورال سبونتاني دان نويو اكس ا زد انستابل و ان نويو ايغريك ا بريم زد بريم بلو ستابل افيك ليميسيون دان الكترون. بمعنى شنو؟ دونك هاد لا ترانسفورماسيون بيتا موان نقدر نمثلها على هاد الشكل. دونك عندي واحد لو نويو اكس ا زد انستابل، دونك عطاتني واحد لو نويو ايغريك ا بريم زد بريم ستابل، بلو ستابل ماشي ستابل 100%، بلوس ليميسيون ديال واحد. دونك شنو هي البيتا موان؟ دونك بيتا موان هو الالكترون، عقل على هادي مزيان. دونك بيتا موان ما هي في الاصل الا الكترون بلوس الكترون او 0 موان 1. دونك الا بغيت نحدد ا بريم و زد بريم، دونك اون يوتيليزون لا لوا دو سودي. دونك ا بريم شنو هي؟ دونك هي ا سي ا بريم بلوس، دونك شحال عندي هنا بلوس 0، و زد سي زد بريم هنا عندي موان 1. دونك بمعنى ا بريم سي ا و زد بريم سي زد بلوس 1. داكوغ. فوالا. دونك هنا نحاولو نفسرو هاد الشيء. دونك بالنسبه لو نومبر دو نيوكليون في لا ترانسفورماسيون بيتا موان شنو كنلاحظ؟ دونك عندي ا كتساوي ا بريم، يعني لو نومبر دو نيوكليون راه متغيرش، بقى هو صافي. ولكن لو نومبر دو بروتون، دونك لو نومبر دو بروتون شنو وقع عليه؟ كان زد ولا زد بلس 1. دونك كان عندي هنايا زد، دونك هنا غنقدر نكتبها سي زد بلس 1. دونك هنا غنكتب y زد بلس 1 وهنا ا. دونك كان عندي هنا زد ولا زد بلس 1. دونك شنو وقع لو نومبر دو بروتون؟ تزاد بواحد، راه تزاد لي بروتون. وقلنا حنا بالنسبه لي ترانسفورماسيون بيتا موان شنو تيوقع لما كيتوقع؟ راه كنتخلصو من نوترون. صافي. دونك هنا راه ديجا تخلصنا من واحد لو نوترون، ولكن انا جاني البروتون. منين جاني هاد البروتون هذا اللي تزاد هنا؟ دونك هذا هو السؤال المطروح، منين جاني هاد البروتون؟ هادشي اللي بغيتكم تفهموا. دونك هاد البروتون منين جاني؟ انا ديجا تخلصت من نوترون وجاني بروتون، يا الوغ ديكوغ. دونك هنا دونك شنو وقع؟ دونك شنو وقع هنا في هاد لو نوايو هادي باش تفهموا شنو وقع؟ بما انه تزاد دي بروتون في لو نوايو فيس، اذا دونك شنو دارت هاد لو نوايو؟ شدات واحد لو نوترون، شدات ديك لو نوترون وحولاتو لبروتون. صافي. دونك شدات واحد النوترون وبدلاتو بحال بالعربيه، بدلاتو بروتون، يعني لو نومبر دو نوترون نقص بواحد و لو نومبر دو بروتون تزاد بواحد. صافي. افيك ليميسيون ديال هاد الالكترون. بمعنى دونك الا بغينا نعرفو لو ميكانيزم، دونك هاد لو ميكانيزم شي مرات تيقولوا لنا. دونك شنو هو الميكانيزم؟ الا قالك الميكانيزم ديال بيتا موان، دونك الميكانيزم ديال بيتا موان شنو هو؟ دونك عندي واحد لو نوترون، دونك نوترون 1 0 شديناه وبدلناه ببروتون، بروتون 1 1 بلس E 0 و موان 1. داكوغ. دونك هذا هو لو ميكانيزم. بمعنى او كور دو لا ترانسفورماسيون بيتا موان ديك النواة شنو وقع فيها؟ شدات ديك النواة، قالت له شدات ديك البروتون ديك النوترون اللي عندها زايد وقالت ليها اجي انت غنشدك ونرجعك بروتون. صافي. غنشدك ونرجعك بروتون وغندير ليميسيون ديال واحد الالكترون. دونك هاد الالكترون غنشدو نخرجو برا، لاحتو برا، نقصات الحموله ديالها. واش متفاهمين؟ فوالا. Donc d'abord pour la radioactivité bêta plus, donc la radioactivité bêta plus c'est une transformation naturelle et spontanée de noyau instable ou un noyau Y A' Z' plus stable avec l'émission d'un positron. Donc je n'ai pas la transformation. Donc on dit واحد le noyau instable X A Z. Donc كتعطيني واحد le noyau Y A Z' plus واحد البوزيترون. شنو هو البوزيترون؟ دونك هو العكس ديال الالكترون، غير الالكترون كيكون شارجي موان، البوزيترون كيكون شارجي بلس. داكوغ.
دونك هنا عندي بلس 1. دونك إلا بغينا لو نوايو فيس لا كومبوزيسيون ديالها اون اوتيليزون لوا دسو دي. دونك A سي دونك سي A بريم بلس 0 و Z غتكون سي Z بريم بلس 1. داكوغ. دونك ça veut dire quoi? A prime c'est 1 و Z prime c'est Z moins 1. داكوغ. دونك دابا هنا شنو وقع ليا في هاد لا ترانسفورماسيون؟ نفهم شويه الميكانيزم. دونك شنو هو الميكانيزم اللي وقع؟ فوالا. دونك كانت عندي واحد لو نوايو اللي عندها زد بروتون هنا واللي عندي زد موان 1. دونك شنو وقع ليا؟ لو نومبر دو بروتون نقص بواحد، دونك مشى لي واحد البروتون. وانا ديجا قلنا لكم في داك لو دياغرام دو ستوغري بلي بيتا بلس شنو تيوقع؟ دونك راه كتخلص من بروتون صافي. دونك كتخلص بروتون. دونك هنا تخلصنا من بروتون، ولكن الا لاحظنا لو نومبر دو نوترون، دونك لو نومبر دو نوترون شحال غيكون عندي هنا؟ دونك لو نومبر دو نوترون غيكون عندي تزاد بواحد صافي. دونك الا حسبنا هنا ان بريم غنلقاوها بلي هو ان بلس 1. دونك لو نومبر دو نوترون زادني بواحد، و لو نومبر دو بروتون نقص. بمعنى شنو؟ بمعنى الا خدمت عقلي شويه غنلاحظ بلي ديك لو بروتون تحول لنوترون. دونك شدينا واحد البروتون اللي 1 ورجعناه نوترون و درنا ليميسيون ديال بيتا pardon bêta plus émission d'un positron صافي. دونك شنو هي كخلاصه ديال البيتا بلس؟ دونك بيتا بلس شنو كدير؟ كنشدو هداك البروتون اللي عندي زايد في النوايو كنشدوه كنحولوه للنوايو، ماشي حنا بيان سور داكشي راه سبونطاني داخل النوايو صافي، وكنحولوه للنوترون. دونك لو نومبر دو بروتون غينقص ليا بواحد، لو نومبر دو نوترون غيزاد ليا بواحد، وغتوقع ليا ليميسيون ديال واحد البارتيكول بيتا بلس اللي هادي كتخرجوها برا من النواة مشات صافي. دونك شفنا الفا بيتا موان بيتا بلس، بقات ليا لا ترانسفورماسيون ولا ليميسيون غاما. دونك شنو هي هاد الغاما؟ دونك الغاما نو ساجي با دون بارتيكول، سي اون رادياسيون ولا رايونمون الكترومagnétique. دونك هاد غاما، دونك شنو هي غاما؟ قالك اسيدي لو نويو سي اون ترانسفورماسيون الفا et bêta se vont dans un état instable, état excité, il devient stable en libérant l'excédent d'énergie sous la forme d'un rayonnement électromagnétique, le rayonnement gamma. Ça fait donc شنو بغاو يقولوا لنا؟ قالك اودي ديك لي نوايو فيس لي ريجيوني مثلا الا خدينا هادي، دونك مثلا هاد ايكغيك ا زد راه حتى هي باغفوا كتكون انستابل داكوغ. دونك باش ترجع ليطا دو ستابيليتي ديالها دونك ترجع ايكغيك ا زد، دونك لي نوايو انستابل كنزيدو لهم باغفوا واحد ليطوال هنا، عقل على دي مزيان. دونك نوايو انستابل كنزيدو واحد ليطوال بلس غاما. دونك هاد غاما راه ما كنبدلش انا لا كومبوزيسيون، ما كنبدل نوترون ما كنبدل نوترون ما والو. دونك غير هادي كترمي واحد لو غايرمون على برا اللي كنسميه غاما. دونك غاما ما تتعلقش بلا كومبوزيسيون، ما كنشونجي نو شونج غيان با لا كومبوزيسيون ديال لي نوايو، غير داك لينيرجي ديك الطاقه اللي عندها زايده كتكون عنده واحد الطاقه زايده، باش تفرغ ديك الطاقه كتفرغها سو لا فورم دون غايونمون غاما صافي. فوالا. دونك لا فامي راديو اكتيف شنو هي لا فامي؟ دونك بما اننا كنهضروا على الاب وكنهضروا على الابن، دونك هنا راه عندي سي اون فامي. شنو هي لا فامي راديو اكتيف؟ est une suite de nucléodisants d'un même noyau. Le noyau perd par une suite des intégrations successives jusqu'à l'obtention d'un noyau stable. بمعنى دونك هنا ملي كنقول لك كنمشي من واحد لو نوايو لواحد النوايو، حتى هاديك لو نوايو فيس راه كتكون انستابل، حتى هي كتخلي واحد لو نوايو فيس ديالها صافي. عاوتاني داك النوايو فيس ديالها حتى هو تيكون انستابل، وهكا غاديه تنقول هاد شجرات العائله كتكون غاديه بحال هكا حتى الفينالمون كنلقاو هاد لو نوايو كي ستابل. دونك هنا الا طلقنا مثلا لورانيوم، دونك لورانيوم هنا تيتحول الثوريوم افيك ايميسيون دو الفا، عاوتاني هذا براسو غيتوقع له واحد لا ترانسفورماسيون ولا واحد لو ديزانتيغراسيون كتحول واحد اخر اكسيتيرا. دونك حنا غاديين حتى الفينالمون غنلقاو واحد لو نوايو كي دونك هذا سي ستابل صافي. فوالا. دونك هادشي فيما يخص البارتي الاولى ديال هاد الدرس. دونك مازال نديرو واحد دوزيام بارتي اللي نهضرو عليها على لوا دو ديكروسونس راديو اكتيف صافي. دونك هنا طرقنا مجموعه ديال المفاهيم. دونك كنعتذروا واقيلا الفيديو شويه طويل، مي
كنحاولوا نطرقوا المفاهيم الاساسيه كما يجب. و جيسبر ان هادشي يكون مفهوم. اي ميرسي.